سلطان كاع حبابنا جينيرال سلطان زيدنا صديق عمو مولاي سلطان حباب العريس كاملين العريس والعريس زدنا كاع جينيرال. هذه كتصومي الاولى على ربي. قال لك يحيى كاع حبابي وصحابي ولاد كارتيه كاع فاميلتي كاع يحيى حبابي en général. قال لك ربي يعيشكم كاع. قال لك اللي وقفوا معايا كل ربي يخليهم. ماذا بيكم قدمونا كاع بالكاس هنا مع العريس مع المسهرة بلا حبيب سير وربي يعيشكم كاع. وحطونا صفيقة عمولاي سلطان صفيقة بلي فوق. هذه 500 عمولاي سلطان. قال لك بابا العزيز ان شاء الله يما وقال حبابو général وتسلمى. هذه تولي 900. قال لك خويا زينو ولدي ما بابا. قال لك ربي تساعد والعقوبة ليك يا خويا. قال لك عرسك ان شاء الله في شي رابط كي اليوم ان شاء الله كي اليوم. راح تزيدوا ولا صديقه عمولاي السلطان. قال لك اصحابنا كاع لابيس كامل يا ما شرفت الفاميليا. سمحيلي يا خالي عبد الكريم لو كتعرفوا شافت عليا يا والله تحسوا بيا انا كاع سبكم معايا. اسمح لي يا ابويا. هذه بعد على صومي. قال لك خطوا الاولاد كلهم général وقلع قول. قال لك العريس والعريس والعريس حبابنا كاع هاني كاع في لابيسا يحطوني شروط. قال لك رفيق رفيق بصراحي رفيق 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 بصراحي يحطوني شروط خلوني نسكر جيبوني التصاير يا بغي نهضر يحطوني شروط خلوني نسكر جيبوني التصاير يا بغي نهضر يا سيدي ما قلبك يا بغي ماشي بنتيا انا نعدي على عاقلك يحيى العريس والعريس يحيى عرب الفيلم كامل. قال لك ربي تصرف شمس والليل. قال لك ربي يعيش لي ياسين والليل مع السقيم والمدينة رجال ورجال ورجال. تمنيت الموت ربي وفي عليا يا طموحي اللي فوق يا مسكيني يا تمنيت الموت ربي وفي عليا يا طموحي اللي فوق يا مسكيني يا سيدي شوفي كيف مش هاخد مرسيلك هادي نبقى ساير ياكلوا شربت سمير. هادي ورا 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 هادي صومي بعد الدير هادي صومي من عند الدين ناس اخويا مولاي ناس القرية يحيى ناس اخويا من عند الدين. اهلا وسهلا احبابنا. هادي صومي هي دير خويا ساي ساي ساي. قال لك حبابي كاع جميع. قال لك على ناس الحلاوة خير خويا حسام خويا طقس. قال لك بين روحكم وراحوا صحابك زيد زيد زيد. انا باغي ربي يستعمر ربي يستعمر ناس الحجار. هيا حيبوك الغاية يا تسوق ناس القرية وينكم هادو كامل وينكم. قال لك العريس وينكم. هيا سيما سايس سايس سايس. هادي صمم. قال لك ناس 37 وينكم 39 عبد المجيد ارواح. قال لك رياض خويا ارواح باهي يحيى عبد المجيد. قال لك ارواح ورا عبد المجيد ورا. هيا سيما ستري ميري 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 سايس يا صبري سايس كم اكثر من ابويا كل يوم العفايس. شوفي كيف مش هبط بالسنة غادي نبعد صاير تبدلت الموت يا راسي عليا من عند الخويا قالوا يعيبوا ولا صداع وركبت يدع قالت العريس وديما العريس ديما العريس وديما العريس هذه الاخر يديرها هي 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 سير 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 ما تنسيش لانيني عمري بلاني ماضي نتقدم عليا بلاني شهادة وقارية ومرحبا بكم كاع ماشي خويا ستوتين عاتيرو ستوتين سوجد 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 هاي هاي زيادة الفوزة كلمة كحية سوبي وسوبي شاركنا داك هذا تبلا ديما سوبي كاكي سوجد سوجد حباب العريس كامل la famille صحابو جيرانو كامل في لابي صاير 94 وقول زيد l'ambiance صاير ولا صحاب العريس هيا زيد زيد عبر لابي زيد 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 ايوا العريس راه هنا هيا زيد ايوا Yeah. وكل شي خرطي نركب ربوطي ماما تشاو. البلاد بعيدة ديري الوالدة يا بعدوي كل شي خرطي نركب ربوطي ماما باي ماما باي. البلاد بعيدة سحريني الوالدة يا بعدوي. باينا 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 Merci beaucoup.